السلام عليكم. متابعي المحترمين، أرحب بكم في هذا الدرس الجديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين الناطقين باللغة العربية. ما زلنا مع الدروس المتعلقة بتصريف أفعال المجموعة الأولى في المضارع. في درس اليوم سوف نتعلم قواعد بسيطة جدا تتعلق بحالات خاصة لتصريف بعض الأفعال في اللغة الفرنسية. تعلمنا في الدروس الماضية كيف نصرف أفعال المجموعة الأولى في الزمن المضارع. مثلا le verbe laisser au présent. le verbe laisser يعني يترك، وهو طبعا فعل من أفعال المجموعة الأولى، un verbe du premier groupe. رأينا أن القاعدة بسيطة جدا وتقتضي أن نعزل جذر الفعل le radical ونضعه أمام جميع الضمائر، ثم بعد ذلك نضيف les terminaisons مع جميع الضمائر. ثم عند القراءة يجب أن نردد بصوت مرتفع les terminaisons لكي نحفظها بسهولة، ونقرأ هكذا: je laisse e, tu laisses es, il laisse e, nous laissons ons, vous laissez ez, il laisse ent. نأخذ فعلا آخر، مثلا le verbe nager au présent. le verbe nager يعني يسبح. سوف نطبق دائما نفس القاعدة، نكتب le radical ثم نضيف les terminaisons. عند القراءة نقرأ هكذا: je nage e, tu nages es, il nage e, nous. عندما نصل إلى الضمير nous نجد أن هناك مشكلا بسيطا، وهو أن الكلمة التي أمامنا الآن ينبغي أن تنطق هكذا: nous nageons. طبعا نريد نحن أن ننطق الفعل nous nageons وليس nous nagons، لكن الكلمة التي أمامنا نجد أن فيها الحرف G بعده مباشرة الحرف O، وهذا يفرض أن الحرف G ينطق بصوت G وليس J. لكي نحل هذا المشكل البسيط سنضيف حرف E مباشرة بعد الحرف G، وبالتالي سيصبح الصوت الذي ينتجه هو الصوت J بدل الصوت G، ويصبح الفعل يقرأ هكذا: nous nageons أي نحن نسبح، وهذا هو النطق الذي نريده: nous nageons. بالنسبة لبقية الضمائر vous nagez ليس هناك أي مشكل أبدا، il nage أيضا ليس هناك أي مشكل. إذن المشكل الوحيد فقط مع الضمير nous، حيث ينبغي أن نضيف e بعد الحرف G لكي يتحول الصوت من G إلى J، ونسمع في النهاية Jean بدل gon. nous nageons. نأخذ فعلا آخر، le verbe manger au présent. le verbe manger أي يأكل. نلاحظ أن le verbe manger ينتهي بالحرف G E R، إذن ينبغي أن ننتبه جيدا ونطبق القاعدة التي تعلمنا للتو. طبعا هذه القاعدة ينبغي أن تطبق مع جميع الأفعال في اللغة الفرنسية التي تنتهي في الحالة الأصلية بالحروف G E R. إذن سوف نأخذ le radical وبعد ذلك نضيف les terminaisons: je mange e, tu manges es, il mange e, nous mangeons. ينبغي أن نضيف e ثم ons. vous mangez ez, il mange ent. نمر الآن لفعل آخر، le verbe lancer au présent. le verbe lancer يعني يطلق. سوف نطبق القاعدة التي تعلمنا في الدروس الماضية، وهي أخذ le radical. بعد ذلك سوف نضيف les terminaisons ونقرأ هكذا: je lance e, tu lances es, il lance e. عندما نصل الضمير nous سنجد أن هناك مشكلا آخر، nous lanquons. ما هو مكتوب أمامنا نطقه الصحيح هو nous lanquons. الحرف C ينطق بالصوت ك لأن بعده مباشرة الحرف O. لكي نحل هذا المشكل البسيط فإننا نضيف تحت الحرف C العلامة التي تسمى لا سيدية. هذه العلامة تجعل الحرف C ينطق بالصوت س مهما كان الحرف الذي بعده، وبالتالي سنقرأ nous lançons. مع بقية الضمائر vous lancez ليس هناك أي مشكل،
il lance أيضا النطق سليم وليس هناك أي مشكل. إذا المشكل البسيط مطروح فقط مع الضمير نو، تماما كما رأينا بالنسبة للأفعال التي تنتهي ب ج e r. إذا هذه القاعدة سنطبقها مع جميع الأفعال التي تنتهي بحرف c e r في الحالة الأصلية للفعل. نأخذ مثالا le verbe tracer au présent. le verbe tracer tracer يعني يخط أو يرسم. إذا سوف نقوم باستعمال الجذر le radical ثم نضيف les terminaisons. je trace E, tu traces ES, il trace E. nous ينبغي أن ننتبه، سنضيف أولا la cédille ثم ONS. nous traçons, vous tracez, il trace. إذا في هذا الدرس تعلمنا قاعدتين هامتين جدا. بالنسبة للأفعال التي تنتهي ب GER à l'infinitif أي في الحالة الأصلية، فإننا دائما نضيف حرف E قبل ONS عند تصريف الفعل مع الضمير nous. وهذه القاعدة نطبقها مع جميع الأفعال التي حروفها في النهاية GER. مثلا voyager أي يسافر، ranger يرتب، mélanger يمزج، partager يشارك. نلاحظ أن هذه الأفعال كلها تنتهي ب GER. طبعا هذه الأفعال التي أمامنا الآن مجرد أمثلة، أما عدد الأفعال فهو طبعا أكبر من ذلك. في القاعدة الثانية رأينا الأفعال التي تنتهي ب CER، ورأينا أنه عند تصريفها مع الضمير نو لا بد من إضافة علامة لا سيدي تحت حرف C قبل إضافة ONS. وهذه القاعدة نطبقها مع جميع الأفعال التي تنتهي ب CER. مثلا effacer أي يمسح، menacer يهدد، placer يضع، annoncer يعلن. نلاحظ أن هذه الأفعال تنتهي بالمقطع CER، وهي طبعا مجرد أمثلة عن الأفعال الكثيرة في اللغة الفرنسية التي تنتهي بالمقطع CER. هكذا إذا نصل إلى نهاية هذا الدرس. إذا أعجبكم فنتمنى أن تشاركوه مع أصدقائكم الراغبين في تعلم اللغة الفرنسية من البداية. ختاما وكالعادة نشكر لكم حسن المتابعة ونتمنى لكم دائما رحلة موفقة.